إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذة إحسان. هذا واحد الدرس تكميلي كيهضر على العلامات الصامتة والعلامات الناطقة. عندنا واحد الهامة اللي هي غادي نولي نصور هذه الكتبة كاملة، اللي كتقول إن كل علامة ناطقة أو صامتة تساوي في مقدارها الزمني ضعف العلامة التي تليها ونصف التي قبلها. غادي نوقفوا عند هذه النقطة. عندنا كل علامة ناطقة ولا صامتة كتساوي في مقدارها الزمني، يعني ضعف العلامة التي تليها. يعني إلا كانت وحدة عندها واحد المقدار زمني، اللي موراها هي اللي سبق كتكون الضعف ديال هذيك اللي موراها، وهذيك اللي موراها كتكون غير النص ديال هذيك اللي كتكون سابقها ونصف التي قبلها. وفيما يلي غادي نديروا واحد الجدول ان شاء الله باش غادي نشرحوا فيه هذا الشيء. جدول يوضح ما يقابل كل علامه ناطقه من العلامات الصامته. غادي ندير لكم واحد الجدول ديال كل علامه صامته كتساوي واحد العلامه في المقابل ديالها ناطقه في المقدار ديالها الزمني. اوكي. اما فيما يخص الجدول فهو هذا. اذا البنت ديالي راها كتضحك. بالنسبه للبرهه عندنا البرهه المقابل ديالها هي المستديره. بالنسبه للحظه المقابل ديالها هي البيضاء. بالنسبه للزفره المقابل ديالها عندنا الزفره عندنا اما ترسم على هذا الشكل او لا ترسم على هذا الشكل، كتكون المقابل ديالها. بالنسبه للزفره قلنا المقابل ديالها هي السوداء. نصف الزفره هي لاكروش او لا ذات السن. بالنسبه لربع الزفره هي ثنائيه السن. بالنسبه لربع ثمن الزفره عفوا هي ثلاثيه السن. بالنسبه لنصف ثمن الزفره عندنا نصف ثمن الزفره اللي هي واحدة على 16. واحدة على 16 كتعطيك رباعيه السن. الجدول هو هذا هو الجدول اللي قلت لكم عليه. مقابل كل علامه صامته علامه ناطقه كتساويها في مقدارها الزمني.